نصيحة اليوم: عرفوا مع من تشاركوا أفراحكم وأخباركم السعيدة. حنا كي نكونوا فرحانين كامل تصرانا نتحمسوا، نحبوا نشاركوا ديك الفرحة ونقولوا بلي الناس راح تفرح لنا. لا لا، نهار تشارك افراحك السعيدة مع الناس تما راح تبدا تصفي الناس، parce que كاين اللي حيمثلوا دور الحب ودور الفرحة وفرحتهم مزيفة، وراح في وسط هذيك الفرحة يصيبوا لك المشاكل ويديروا لك المشاكل الى غير ذلك. انا هاد الهضرة واحد ما قالها لي، تعلمتها بالتجربة في الحياة، وليت ما نشاركش افراحي السعيدة. انني فرحان به، انا كنت نستنى فيها باش تفرحني، c'est l'essentiel، c'est le plus important. ماشي لازم نقولها للناس على بالي بلي فرحتهم ماشي فرحه حقيقية. اعرفوا مع من تشاركوا افراحكم واخباركم السعيدة، وخموا فيها، خموا فيها مليح مليح. تهلاو لي في روحكم، تصبحوا بخير، نتلاقاو في privé.